السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هاد لا فيديو. اليوم فيديو جديد خاص بالبرد وما ادراك بالبرد. البرد الصراحه ديال هاد الايام كتنفع ليه غير هاد الشريحه والثومه والزيت العود، الوصفه اللي ورثناها على جدادنا وعلى جداواتنا. يعني كل شيء كيستعملها في البرد، وقلت علاش لا نشاركها مع خواتاتي يديروها لوليداتهم الصغار. فيها منفعة كثيرة بزاف بزاف. كيف ما كتعرفوا فوائد ديال الثومه وحتى ديال الشريحه عندها فوائد بزاف. نبداو على بركه الله. هنايا خديت واحد رابعه ديال الشريحه، رابعه كبيره ديال الشريحه. انا خديت هنايا غير الشريحه العاديه، ممكن تستعملوا حتى الشريحه البلديه زوينه حتى هي فيها منافع كثيره. وهنايا خديت الثومه الحمراء كيف ما كتشوفوا، ما لقيتش هذيك الحمراء بزاف البلديه، خديت غير هذه. وخديت الريوسه هكا كبار. بالنسبه لهادو اللي كبار نقدر نستعملهم، نقسمهم على جوج. هنايا بسم الله على بركه الله غادي ناخذ هذيك الشريحه. ضروري غادي ندير فيها الماء باش تغسل مزيان، حيت كيف ما كتعرفوا راه كتكون ملاصقه هي مع بعضياتها وتيكون التراب فيها الداخل. هذاك الشيء علاش من الاحسن اننا نغسلوها مزيان ونحاولوا نشفوها هكا بفوطه، نمسحوها مزيان. هي واخا غتطلق معاكم ماشي مشكل، مهم انها تحيد هذوك الاتربه اللي كيكونوا فيها الداخل. هنايا خديتها حيدت ليها هذاك العريش الصغير اللي كيكون لاصق فيها وحليتها على هذا الشكل من الوسط. يعني غادي نحلو لها غير الفيم ديالها وغادي نخليوها مسدوده من الجهه الاخرى، يعني ماشي نحلوها كامله، غادي نحلوها غير من الوسط بحال هكا. الجهد اللي غادي نخشيو هذيك الثومه ندخلوها لداخل باش غادي تما فين غادي طيب وغادي تطلق حتى هي الفوائد ديالها. صافي تنستمر بحال هكا. كيف ما قلت لكم ممكن تاخذوا الشريحه البلديه كتكون احسن. انا كنت ما لقيتهاش وخديت هذه الشريحه العاديه الروميه. هنا بالنسبه للثومه ممكن ديروا الريوسه غير صغار، انا هذه لقيتها ريوسه كبار وحمراء شويه واستعملتها. مهم ضروري ديروا الثومه الحمراء، يعني ضروري ما ديروش الثومه العاديه لانها هي عندها الدور زوين في هاد الشريحه. هنا تنقي الكميه اللي غادي تكون عندي جهد ديال الشريحات كاملين. وبالنسبه لهادوك كيف ما قلت لكم اللي كيكونوا كبار غادي نحاول نقسمهم على جوج ولا على حتى ربعة. مهم عندي انا غير الفائده ديال الثوم اللي غادي تكون في الشريحه لداخل. كيف ما شفتوا ها هي دخلت هنايا الثومه وحاولت نضغط عليها مزيان، نضغط على الفم ديال الشريحه باش هكا تسد ليا لداخل يعني وما تخرجش مني تكون كتبخر. انا غادي نبخرها في الكسكاس. غادي زعما تبقى لداخل يعني ما يخرج لينا الفوائد ديالها على برا. كيف ما قلت لكم هنايا خديت الثومه وقسمتها، هذه كانت كبيره قسمتها هكا على 4 صافي ودخلتها. انا حاولت ما نديرش الثومه كبيره يعني في كل وحده على حساب وليدات صغار ضروري غيبغيو ياخذوا وحيده، يعني ما ياخذوش الجهد ديال الثومه بزاف. بالنسبه لينا حنا الكبار ماشي مشكل. هذاك الشيء علاش حاولت نوزعها هكا بشكل متساوي في الشريحات كاملين ونحاول نقص منها. لا كانت كبيره نقص منها. نتوما ويعني واللي بغيتو تقدروا تستعملوا وحده كبيره في شريحه عاديه بالنسبه للناس الكبار. اما بالنسبه لوليدات الصغار ضروري خصنا نخفوا ليهم، يعني ما نعطيوهمش الجهد ديال الثومه وحده كبيره. كيف ما عارفين نتوما الثومه كتكون مفيده وفيها منافع بزاف يعني في البرد كتحمي من الزكام وكتحمي من الكحبه. صراحه هي دواء ديال البرد، صراحه الثومه زوينه. هنايا خديتهم كملت الكميه اللي عندي وخديت هنايا الكسكاس اللي غادي نستفت فيه هكا. هادوك الشريحات ديالي هكا متباعدين وغنحاول نكمل الدائره، نكمل الدوره ديال الكسكاس. وغادي نديرها غندير الماء في البرمه وغادي نخليها غادي تبخر ليا مزيان مزيان حتى نوليو نقيسوها وتبان لينا بحال تعجنات، يعني بحال صافي طابت. عاد هذيك الساعه غادي نحيدوها وجهد ديال ساعه الا ربع بحال هكاك كتبخر غير في الماء، يعني ما يقيسهاش الماء. غادي غنديروها من الفوق وغادي
تبخر، ومن بعد غادي نتلاقى بكم باش نشوفوا الشكل ديالها. هنا مني تبخرات كيف ما كتشوفوا تنفخات واللون ديالها ولا مذهب، راه هي باقا سخونه. غادي نحاول نورك عليها بحال هكا ونمعسها شويه. بغيتو تخليهم هكاك صاينين، يعني كل واحد ياخذ وحيده كتجي حتى هي مزيانه. انا درتهم هكا معسهم. حتى لا بغيتو ديروهم بحال هكا في طريف ديال الخبز، يعني الوليدات صغار ولا ما بغاوش ياكلوها ليكم بحال هكاك عاديه، ديروها لهم بحال طاختين مع الخبز. يعني عندها بزاف ديال الفوائد، زعما بحال الشكل ديال الكونفيتور. لا كانوا وليدات صغار ياكلوا الكونفيتور، علاش لا نحضروا لهم بحال هكا الشريحه والثومه. ولا كنتو بغيتو تزيدوا عليها شويه ديال العسل الحر زيدوها كتجي لذيذه. هنا خديت القرعه ديال الزاج من بعد ما عقمتها، يعني خليتها حتى تبخرات وعاود مسحتها. غادي ندير فيها هنايا الخليط ديال الشريحه وديال الثومه. كيف ما كتشوفوا كيجي بحال الشكل ديال الكونفيتور. كيجي زوين، تقدروا ديروه حتى مع الخبز وتاكلوه، علاش لا. بغيتو ديروا ليه اضافه، تزيدوا ليه شويه ديال العسل الحر تقدروا تزيدوها، يعني عسل ديال الليمون. المهم العسل اللي غادي يكون فيه المنافع، ماشي غير العسل العادي ديال الزنقه. لان هذه فيها الدواء. صراحه الدواء ديالها يعني المنافع ديالها يعني شفاء زوينين. هنايا كيف ما قلت لكم هنا، كيف ما شفتوا انا حاولت نوزع الداخل مزيان في القرعه على هذا الشكل صافي. وتنحاول ما نخلي نضيع حتى حاجه، يعني لانها كتكون لذيذه لذيذه بزاف. وبالنسبه انا هاد الكميه هي اللي كتكفاني. كندير هاد القريعه ومني كتسالي كنعاود ندير قريعه اخرى، يعني ما كنبغيش ندير كميه كثيره في الاول. كنحاول ندير غير كميه صغيره اللي غادي تجهد، اللي غادي زعما تكال فواحد 2 سيمانات صافي. وكنعاود وحده اخرى جديده، ما نخليهاش حتى تقدام بزاف. وهنايا غادي ناخذ زيت الزيتون وغادي نحاول هنايا نخوي غير بشويه. وما تشوفوش بحال هكا يعني كطلع عرفوره عامره، يعني خصكم ضروري تبقاو تزيدوا لانها كتكون شويه مضغوطه من التحت. هذاك الشيء علاش خصنا شويه شويه نبقاو نحركوا بحال هكا في القرعه حتى كتنزل لينا زيت الزيتون لتحت. وكنعرفوا بان راه القرعه ديالنا حمرات. كنحاولوا نوسعوا شويه، نحيدوا الشريحه من الجناب باش هكا كنشوفوا شحال ديال الزيت الزيتون درنا. ولا بغينا نزيدوا كنقدروا نزيدوا هاد الكميه اللي حتى تعمر لنا القرعه. هنا انا ضفت شويه ديال زيت الزيتون كيف ما كتشوفوا صافي. وغنسد عليها وغادي نخليها غير في بلاكار. ممكن ديروها في الثلاجه، ولكن من الاحسن انا كنديرها غير في بلاكار. صراحه ما كتخسر ما حتى حاجه، كتبقى طريه وكتبقى كتبقى جديده ولذيذه. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. الى اللقاء.